بسم الله الرحمن الرحيم. من كل ذنب أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا والتوفيق إنه هو التواب الرحيم. فاعف عنا يا فتاح يا عزيز يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه حق لا إله إلا الله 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 حق محمد رسول الله حق وصدقا. اسمك الله يا الله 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 الله يا الله
ولا إله غيره. أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو. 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 ليس الهادي إلا هو. ليس الهادي إلا هو.